صندوق شهاب، حلقات مميزة طبعا وفقرات كلش حلوة. ما جينا يا ما جينا حل الكيس وانطينا. تدق على الصندوق حتى يطلع السؤال، يلا. والجوائز كلها عند زيوني، انا شلون اقدم الحلقة ما ادري. يا رب ان شاء الله تفوزين ويانا بالجائزة الحلوة. شنو معنى كلمة رازونه؟ اعتقد شباك صغير. احسنت. ما تحلى اللمة الا ويا الاحباب، نسأل وتجاوب بصندوق شهاب. جوائز قيمة تنتظركم ويا عمو مهند وزيوني، برنامج صندوق شهاب. قريبا في شهر رمضان المبارك على قناة شهاب.